يا حلوين يا حلوين يا تعبين، يا خراشي على حلاوتكم. يلا بقى اطلعوا من البيضة. ايه ده في بيضة فقست. ايه ده في بيضتين كمان فقسوا. يا خلاص عليكم يا كتاكيت، ده فاضل بيضة واحدة بس. يا ترى هتطلع امتى؟ حاضر يا حبايبي، دي شكلها البيضة مش هتفقس النهاردة ولا ايه؟ يا رب تفقسي بقى يا حبيبتي عشان اشوفك انت كمان. طب يلا يا حبايبي علشان انتوا جعانين خالص، يلا علشان اجيب لكم الاكل. تعالوا ورايا يا حبايبي. ياه انا طلعت من البيضة. انت فين يا ماما؟ يا ماما الله ادور عليها. هو شكل ماما ايه؟ انا لقيت ماما. يا ماما كنتي فين؟ بدور عليكي. ماما ايه يا حبيبتي؟ يا حرام، انتي مامتك فين؟ انا بقرة وولادي مش كتاكيت. روحي شوفيها كده عند العشة اللي هناك دي. يعني انتي مش ماما؟ العشة دي يا ماما؟ الله اشوفها. ماما يا حبيبتي انا جيت اهو. انا ماما يا حبيبتي، انا مش ماما ابدا. انا بفارو وانتي بريش. وانتي مش لاقيه مامتك؟ لا مش لاقيه يا ماما. مش لاقياها. انا اعرف حد بريش. روحي شوفي حد في العش دي. هناك في حاجه بريش. هناك ماما. مامي انا اكيد. تاك مامتك يا حبيبتي، يا ريت ابقى
ايه ده؟ ايه الكتكوتة الحلوة دي مش عارفة مين مامتها. اي ده انا عندي فكرة جنان لما اروح انفذها. بنتي حبيبتي، انتي كنتي فين؟ ده انا كنت بدور عليكي يا روحي. بنتي؟ هو انتي ماما؟ ايوه طبعا، هو مش باين عليا ولا ايه؟ بس انتي مش هو شغلك كده ليه؟ ايوه يا حبيبتي، ما هو انا مش بريش علشان اتنتف مني وانا بدور عليكي. طيب انتي سنانك كبيرة ليه؟ ايوه، ما هو انا سناني كبرت علشان كنت بعيط عليكي وبصرخ فسناني كبرت. وبعدين يلا بينا بقى عشان نمشي نروح البيت، ده انا فرحانة بيكي قوي. يلا بينا. ايه ده؟ دي البيضة فقست، راحت فين؟ كتكوت يا كتاكيتو، يا نهار ابيض، راحت فين بس يا ربي؟ كتاكيتي خليكم انتوا هنا يا حبايبي اما اروح اشوف فين الكتكوت، ما تتحركوش بعيد عن هنا. حاضر يا ماما. يا ترى انت رحتي فين يا كتاكيتو يا حبيبتي؟ يا كتاكيتو انت فين يا حبيبتي؟ انا بدور على كتاكيتو بنتي مش لاقياها. ايوه انا شفتها، دي كانت حتى بتسأل عليكي يا حبيبتي. يا حبيبتي يا كتاكيتو، انا لازم الاقيكي يا حبيبتي قبل ما الذئب ياكلك. يا خراشي عليكي يا كتكوتة يا حلوة انتي. تعالي بقى احطك في الحلة دي عشان دي هتبقى سريرك على طول. هلا السرير بتاعي؟ هلا ازاي؟ ايوه طبعا. ادي الجزرة وادي الطماطم. الله، ماما هتاكليني ولا ايه؟ وانت مش ماما يا ماما. انا سامعة صوت كتاكيتو من هنا. الله، دي الفرخة هنا كمان. يلا انتي كمان عشان اكلك، دي هتبقى وجبة دسمة اوي. طب لو شاطر امسكني. ايه؟ لو شاطر همسكك؟ ده انا همسكك واكلك كمان. تعالي هنا يا فرخة بقولك. انا اللي وقعت الفاخرة. ايه ده؟ انتوا ضحكتوا عليا.